الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لأول سيارة مغربية الصنع ستبصر النور قريبا. وأثار إعلان وزير الصناعة والتجارة المغربي رياض مزور مؤخرا عن مشروع إنشاء مصنع سيارات مغربي بحث تساؤلات بين الفاعلين في القطاع. وتم تداول هذا الموضوع في الصحافة المغربية في آخر فترة، ومن المفترض أن ترى العلامة التجارية الأولى للسيارات المغربية النور قريبا. ووفقا لتقرير أعدته المجلة الفرنسية جون أفريك، كان وزير الصناعة والتجارة المغربي قد أعلن في بيان أدلى به لموقع الشرق بلومبيرغ أنه من المقرر توقيع اتفاقية استثمار في يناير كانون الثاني الفائت لإنشاء مصنع إنتاج لهذه العلامة التجارية المحلية. وبحسب الوكالة الرسمية المغربية ماب، فإن العلامة التجارية الجديدة حاليا في مرحلة التفويض النهائي بعد اجتياز جميع الاختبارات والتجارب بنجاح. نيو هو اسم هذه العلامة التجارية المغربية الصنع، والتي تستهدف في البداية حصريا السوق المحلية. وحسب معلومات أكدتها وزارة الصناعة المغربية لمجلة جون أفريك، سيكلف المشروع نحو 50 مليون يورو. وعندما يبدأ المصنع العمل ستبلغ طاقته الإنتاجية 3000 سيارة سنويا، قبل أن يزيد القدرة الإنتاجية ليصل بعد 4 سنوات فقط إلى أكثر من 20,000 سيارة سنويا. وبناء على ما سبق ذكره، يمكن الآن أن نتساءل: هل ستبقي المغرب إنتاج هذا النوع من السيارات في حدود 20,000 سيارة سنويا فقط، مع العلم أن المملكة أنتجت في سنة 2020 أكثر من 700,000 سيارة؟ ومن هي الجهة التي تمول مشروع هذه السيارة المغربية؟ وما هي خصائص هذه السيارة التي تخضع الآن لاجتياز الاختبارات النهائية قبل طرحها في السوق؟ كيف مهد المغرب الطريق لنجاح هذه العلامة على أرضه دون مساعدة من أي طرف كان؟ وما هي تداعيات نجاح هذه العلامة على الاقتصاد المغربي وعلى المنطقة ككل؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين أنني أنشأت صفحة انستغرام شخصية جديدة تحمل اسم حمدي القروي، والتي ستمكنكم من التواصل معي مباشرة، سواء لتقديم مقترحاتكم لموضوع حلقاتنا القادمة أو الاستفسار عن أي معلومة تم تقديمها في القناة، وسأكون سعيدا بالرد على مقترحاتكم. تجدون رابط الانستغرام الشخصي في صندوق الوصف أسفل هذه الحلقة. ونعود لموضوع حلقتنا، وتحديدا فيما يخص هوية الممول لهذه الشركة المغربية الجديدة، حيث أشارت المجلة نقلا عن وزارة الصناعة المغربية إلى أن الوزارة أبقت هويته سرية منذ أكثر من شهر، واكتفت بتكرار أنه استثمار خاص مغربي 100%، لأنها تريد أن يكون المستثمر لديه المبادرة للكشف عن هويته بنفسه. ولكن من المؤكد أن المستثمر ليس أجنبيا، وإلا لما تم التصريح بأنها ماركة مغربية 100%، وبالتالي ممول المشروع هو مغربي الجنسية. وبناء على ما سبق ذكره، يجب أن نعرف كيف نجح المغرب في خلق بيئة مشجعة للاستثمار في هذا المجال الواحد. أول الأسباب الإعفاءات الضريبية الممنوحة بموجب القانون العام، حيث ينص القانون المغربي على العديد من المزايا الضريبية أو المالية لتعزيز الاستثمارات، بشرط أن يتوافق المشروع مع متطلبات معينة، وأن تعطي هيئة الاستثمار التي يرأسها رئيس الحكومة عزيز أخنوش الضوء الأخضر. ويشير القانون المتعلق بميثاق الاستثمار إلى أنه بالإضافة إلى المكافآت المشتركة الممنوحة للمشاريع الاستثمارية، تضمن الدولة حصول المستثمرين بسهولة على الأراضي وبأسعار تنافسية. وعلى مدار الأيام الماضية خضعت السيارة الجديدة التي ستكون صناعتها مغربية بنسبة 100%، يعني من الألف إلى الياء، لاختبارات الثبات والمتانة الديناميكية واجتيازها جميعا بنجاح، ما جعلها تدخل المعاينة من جانب وزارة الصناعة في المملكة. وفق ما نشره موقع موروكو وورلد نيوز، فإنه خلال الأسابيع المقبلة إن شاء الله ستكون سيارة نيو المغربية مطروحة في أسواق المملكة المحلية، تمهيدا لتحقيق انطلاقة عالمية من المغرب. وكان وزير الصناعة والتجارة رياض مزور قد أعلن في نهاية شهر نوفمبر تشرين الثاني الماضي أن سيارة نيو المغربية ستكون في متناول أيدي المواطنين بأسعار منافسة، إذ ستكون في حدود 170,000 درهم، يعني 16,200 دولار أمريكي. ومن المنتظر أن تعمل سيارة نيو المغربية بمحرك وقود احتراق داخلي أي بنزين، إذ ستكون الصيانة وقطاع الغيار متوفرة بشكل كامل. وقد أكد وزير الصناعة أن المصانع المحلية في المغرب ستتولى إنتاجها، مع إمكانية تطوير موديلات من السيارة التي تعمل بالطاقة الكهربائية في المستقبل. وتنتظر صناعة السيارات في المغرب نموا كبيرا خلال السنوات القليلة عبر خطة تتضمن 3 خطوات: أولها رفع المستوى الاندماج المحلي إلى 80%، والثانية تحقيق الحياد الكربوني بالقطاع، والثالثة دفع الاستثمارات المحلية للوصول لهدف إنتاج 1,000,000 سيارة سنويا. وخلال عام 2020 أنتجت المغرب كما قلنا 700,000 سيارة، دعمت صادرات البلاد، إذ استحوذت على حصة بلغت 7.2 مليار دولار من خلال التصدير إلى
74 دولة، وذلك قبل أن تحصل المملكة على المركز ال19 عالميا والثاني إفريقيا بين الدول المنتجة للسيارات من المنظمة الدولية لصناعة السيارات. ولفت التقرير إلى أنه يتوقع أن ينتج المصنع بأقصى طاقته 20,000 سيارة كل عام، وهو ما يظل رقما متواضعا مقارنة بالقدرة الحالية للمملكة المغربية، أي إنتاج 700,000 سيارة سنويا. وأوضح مكتب الوزير رياض مزور لمجلة جون أفريك أن المشروع مهم لأنه يتعلق بعلامة تجارية مغربية منتجة محليا من قبل مستثمر مغربي. رغم أن حجم الإنتاج يصل إلى 20,000 سيارة سنويا، لكن المشروع يهدف إلى بناء سعة إنتاجية هي 2,000,000 سيارة بحلول سنة 2030 إن شاء الله. وفي نفس السنة أي 2030 ستتمكن المملكة المغربية إن شاء الله من أن تضمن أكثر من نصف احتياجاتها من الطاقة من الطاقات البديلة النظيفة والمتجددة، وتستغني رويدا عن مصادر الطاقة التقليدية مثل الغاز والنفط وما إلى ذلك، التي تعتبر طاقات مضرة بالبيئة وطاقات لن تكون متوفرة في السنوات القليلة القادمة مع شح الإنتاج ومع تزايد الطلب العالمي عليه. وفي هذا الإطار يوجد خطة متكاملة لنشر محطات شحن السيارات بالطاقة الكهربائية، وهو ما سيوفر لشركة نيو الدافع للتعويل على إنتاج السيارة الكهربائية إن شاء الله. وما يشجع المغرب على الدخول في صناعة السيارات الكهربائية أنه يحتوي على ثروات معدنية ضخمة تخول له أن يكون من بين أكبر مصنعي البطاريات الكهربائية في العالم. وبناء على ما سبق ذكره سوف أفسر لكم الآن تداعيات إنتاج المغرب لسيارة مغربية من ماركة مغربية داخل الأراضي المغربية وبطاقات مغربية. الآن لدينا هذه السيارة، سيارة نيو مغربية الصنع والمنشأ، ولدينا مثلا سيارة رونو الفرنسية التي يتم تصنيعها في المغرب، والتي حينما خصصت حلقة عن كيف أصبحت هذه الشركة الفرنسية تنتج سيارات هجينة، يعني تعمل بالطاقة التقليدية مثل البنزين والطاقة الكهربائية معا، وهذا معنى السيارات الهجينة والتي تكلمت فيها بإطناب عن مزاياها. وتلك السيارة أو تلك الحلقة يمكنكم مشاهدتها وستجدونها في صندوق الوصف، وهي السيارة من نوع جوجير. ولكن ستجدون في نفس هذه الحلقة أن المغرضين الذين يتكلمون عن إنجازات المملكة المغربية أن المصانع الفرنسية تستغل العمال المغاربة ومداخلها كلها تذهب إلى فرنسا، والدولة المغربية يعني هي دولة منتهكة السيادة وتستغل تلك المصانع يعني القوانين المغربية من أجل حتى الإضرار بمصالح الاقتصاد المغربي وما إلى ذلك. وكنت قد جاوبت عن تلك الادعاءات أن المغرب حينما قام بجلب تلك الشركات كان هدفه الأول نشر علامة صنع في المغرب في عشرات البلدان حول العالم، لأن تلك السيارات التي سيتم إنتاجها في المغرب ستحمل علامة صنع في المغرب. بالإضافة إلى هذا المصانع التي توجد في المغرب سوف تشغل المغاربة، وبالتالي ستقلص من عدد البطالة. وحينما يشتغل المغاربة في تلك المصانع سوف يتكونون بدرجة عالية، لذلك تم تكوين آلاف المهندسين المغاربة وعشرات الآلاف من الباحثين في مجال تطوير الصناعات الميكانيكية والسيارات وما إلى ذلك. وأدى بناء تلك المصانع إلى انعاش الاقتصاد المغربي عبر انعاش الشركات الصغرى التي تقوم بصناعة قطاع الغيار، وأدى كذلك إلى بروز عدة شركات مغربية أخرى لإنتاج قطاع الغيار وأنتجتها بجودة محترمة وبسعر أقل من الخارج. لذلك المصانع الأجنبية لصناعة السيارات في المغرب التجأت إلى المصنعين المغاربة لقطاع السيارات، وهنا حصل التكامل. وبالتالي حينما الآن تم بناء هذه المصانع للعلامة المغربية نيو وجدت بنية تحتية كاملة متكونة من المصانع التي تنتج قطاع الغيار لكل السيارات وكل المركبات تقريبا. بالإضافة إلى هذا وجدت كادر بشري مدرب ومهندسين مهرة وعمال أمهر، وبالتالي لن يصعب عليها إنتاج سيارة متقدمة من حيث المواصفات الميكانيكية والتقنية وما إلى ذلك. بالإضافة إلى هذا ساهمت الترسانة القانونية المغربية في تشجيع المغاربة على بناء مصانعهم والعودة من الخارج إلى المملكة المغربية وتحقيق انطلاقة قوية من داخل المغرب. بالإضافة إلى هذا الإرادة السياسية كما ذكرنا سابقا كانت سببا رئيسيا في التركيز على هذا النوع من الصناعات وتوطينها في المغرب. لذلك أعزائي المشاهدين نجد المغاربة أصبحوا فخورين أكثر ببلادهم عبر هذه السيارة المغربية الأولى من نوعها، والتي ستكون يعني بمثابة القنبلة بوجه أعداء المملكة، لأن المغرب الآن أصبح لديه شركة خاصة تنتج سياراته بكفاءاته المحلية. وانتظروا المغرب في السنوات القليلة القادمة حيث سيتوجه إلى الأسواق الأوروبية والعربية والعالمية من أجل اكتساحها بعلامات سيارات أخرى، خاصة وأن سوق إنتاج السيارات داخل المغرب يشهد الآن صعودا غير مسبوق خاصة للماركات المغربية الناجحة. فبالإضافة إلى ماركة نيو المغربية يوجد الآن ماركة أخرى وهي ماركة إكس نام، وهي لسيارة مغربية تعمل بالهيدروجين،
وكان مؤسسها قد أطلقها في عدة معارض في أوروبا، والآن يجري إنتاجها إن شاء الله داخل المملكة المغربية. وهذه السيارة ستكون يعني الأولى من نوعها في قارة إفريقيا والعالم العربي وحتى في بلدان أمريكا اللاتينية، لأن هذا النوع من إنتاج السيارات يعني ما زال جديدا وحكرا فقط على بضع دول محدودة للغاية. وأن تكون المغرب من الدول التي ستنتج هذه السيارة بماركة مغربية إنه لأمر جلل آخر. والمغرب دائما يفاجئنا حقيقة، خاصة وأنه كذلك توجه في إنتاج صناعة المركبات العسكرية محليا، وأطلق سيارته الجديدة أو عربته الجديدة الأسد الأفريقي. يعني المغرب دائما يفاجئنا ودائما يكون سباق في المنطقة وفي القارة بأسرها في هذه الصناعات. فكما يقول الأخوة المغاربة: إذا كنت في المغرب فلا تستغرب. وبالتالي أعزائي المشاهدين، أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة لهذه السيارة المغربية التي بصدد الإنتاج الآن والتي سترى النور قريبا، بالإضافة إلى إعطائكم لمحة بسيطة عما يشهده الآن سوق صناعة السيارات في المغرب محليا، سواء مدنيا أم عسكريا كما ذكرت قبل قليل.